بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله أخوات، نتمنى إن شاء الله تكون أموركم هانية وأحوالكم طيبة. نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم كي كتشوفوا معايا البنات، عندي هنا هذا الحوت هذا راني شرملت ودرت ليه شوية ديال الصويا صوص ودرت ليه القزبر والمهم الربيع والثومه وشوية ديال الحامض. بغيت نعمر به شي مسيمنات ان شاء الله. بقى عندي هذا الحوت في الفريكو هذا، قلت راه ندير به هاد المسيمنات الكسكروت كيجيو زويونين بزاف. وعندي هنا شوية ديال الدجاج حتى هو، المهم شوية ديال صدر الدجاج قطعته، درت معاه بصيله وشوية ديال صلصه الصوجه، شوية ديال الثومه، المهم شوية ديال الربيع. غادي نصوطي حتى هو، غادي نشحرو شوية. هانيه البنات، درت هنايا هاد الصول وراه معاه هاد شوية ديال الفرخ هذا او الصنور، غندخلو للفرن ان شاء الله نطيبو في الفران. كيف قلت لكم البنات غندخلو للفرن، راه ما درت ليه الزيت ولا حتى حاجة، درتو غير مع العطريه هكاك مع الشرموله صافي. ها هو هاد الصول هذا بعد ما طاب ليا هو وشوية ديال الفرخ. المهم غنمر دابا باش نحيد ليه العظم ديالو. المهم نحيد ليه العظم ان شاء الله. كتشوفوا معايا انا راه كنزول كنحيد هذاك العظم ديال هذا الحوت. هذه الشعرية ديال الشينوا، المهم الشعرية ديال الروز راني درتها في الماء، غادي نقطعها شوية، غادي نقطعها بالمقص ان شاء الله. انا قطعت ديك الشعرية يا البنات، المهم راه ما صورتهاش، درتها في الماء طيب، طبخت واحد 2 دقائق وصفيتها وقطعتها وضفت عليها داك الحوت. راني حيدت ليه العظم، المهم خليت غير الهبره ديال الحوت. صدقوني راه الحشوه كتجي زوينة بزاف. غنضيفها على داك صدر الدجاج حتى هو اللي شحرت. شوفوا راه كتبان ديك صلصه الصوجه كتعطي واحد le goût زوين بزاف. وقطعت مع حامض مصير، المهم شوية حامض مصير راه نسيت ما قلتهاش عفوا. المهم البنات راكم كتعرفوا العجينة ديال المسمن راه فايت ليا شاركتها في القناة، مرة اخرى ان شاء الله نشاركها معكم. المهم كنديرها هكا مسمنه عادية، مسمنه مربعه كي كتشوفوا معايا. غادي ندير فيها هذا الحوت هذا. كتشوفوا معايا البنات، المهم كنطويها عادية. نستمر على الطريقة حتى نكمل المسمن اللي عندي ان شاء الله ونرجع معكم البنات. جبت البنات هاد الصويا صوص غندهن بها هاد المسمنات هادو. هاني المهم راه كملتهم كلهم بالدهن، كيجيو زوينين بصلصه الصوجه، وندخلوهم للفرن. هما الاخوات هاد المسمنات هادو بعد ما خرجتهم من الفرن كي تشوفوا معايا راه تحمروا، كيجيو لذاذ بزاف. هذاك le goût ديال الحوت كيجي فيهم رائع جدا. المهم بساط جدا، اللي بغى يديرهم بحال هكا الكسكروت ولا العشاء علاش لا. المهم راه كيجيو لذاذ بزاف. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo، نتمنى ان شاء الله تبارطاجيو القناة ديالي مع احبابكم وصحابكم، وشكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بخير. شوفوا معايا البنات راه كيجيو مرق، كيجي زوين. حبيت نشاركو معاكم. ما تبارك الله ما شاء الله راه كلكم كتعرفوا الطياب ما شاء الله تبارك الله. يلا الاخوات شكرا لكم بزاف، شكرا لكم على المشاهدة. والناس الجداد اللي تضافوا عندي في قناتي بغيت نقول لكم مرحبا بكم، والناس القدام الدار داركم مرحبا بكم والف مرحبا. في امان الله وحفظه، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.